صباحكم بالخير البنات، صحة عواشركم. donc اليوم ان شاء الله حندير شباح الصفراء. درت البنات 3 كيلات بهادي تاع لوز مرحي، 3 كيلات لوز مرحي وكيله sucre glace، مش sucre normal، sucre glace. تحبوا ترحيوه في الرحايه تاع القهوة ولا تشريوه. donc ودرتو هنا ناقص كيله، ناقص à peu près واحد un doigt صبع. رميتهم مع بعضاهم، خلطت مليح sucre glace مع اللوز، ومن بعد بليت بالعظام البنات. donc الكيله هذه تاع الغرفيه هزت لي à peu près واحد 12 عظمه، 12 للصفر تاع العظام. donc هزيت هاهم، هاو الابيض تاع العظام، ودرت هنا رشه ملح ورشه قرفه. donc وهذا ما ورد البنات، ما ورد. شريت الزعفران، هاو الزعفران تاع كيما نقولوا حنايا تاع الشعرة، ها هو شريته من عند العطار. حطيت شوية نتاع زعفران في الكاس في ال ramequin، وها هو حطيت 4 مغارف تاع ما ورد. البنات ما نديروهمش كاملين، juste شوية برك، ها هو juste شوية برك باش la pâte، باش ترجع لي la pâte هذه lisse، c'est tout. ما نديروش كامل الكاس sinon تجينا جارية، وكي تجي جارية البنات ما تجيش مليحة. donc الحل الوحيد هو نرشو برك juste باش تتلم العجينة. وحنا ديما نحطو ما ورد في الشباح الصفراء يا البنات. هذه سما كيما نقولوا حنا عاداتنا من بكري خلاص في قسنطينه نديرو. voilà هاي تلمت كيما الكسرة تاع المعجونه. voilà ها هي. donc هي تلمت، c'est pas la peine نزيد لها juste شوية. اصلا هذا الماء ورده البنات راني ما نسيحوش، donc مخلط فيه الزعفران. كي نطيب la sauce نحط فيه هذا اللي فضل لي ما ورد مع الشعرة تاع الشعرة، هاي الشعرة شريتها. ودركا الشعرة تاع الزعفران هاي تتباع عند العطاره البنات، بيطه صغيرة خلاص ب10,000، بصح راكو تسحقوها ديما، donc ما تحتاجوها في كلش. donc ça y est هاني لميتها البنات. دوكا نخليها ترتاح قيمة نص ساعة ان شاء الله. نغلفها بال papier film ونخليها. وهادو هاهم الطوابع اللي شريتهم، هاهم voilà، هاهم شريت تاع الحديد. donc انا مالفه نخدم بهادو، ما قدرتش ندير بهذاك تاع البلاستيك اللي قاعد يتباعوا. donc نغلفها بال papier film البنات ونخليوها ت reposer au moins نص ساعة. قادرة البنات نديروها même العشية ونخليوها تبات، الغدوه الصباح نبداو نطبعوا فيها. voilà هاني لميتها في le papier film ونخليوها قيمة نص ساعة ونجيو نخدمو مع بعضنا. هيا من بعد ان شاء الله. bon البنات دوكا ارتاحت واحد الساعة غير ربع. دوك نجبد نحيلها ال papier هذا فيلم ونبدا يا البنات نعجن فيها. شوف اعجنوا كيما تعجنوا المعجونه البنات. ها غير بصباعكم برك البنات، ها ما تقطعوش، تلقاوها bien. هاي ارتاحت. الكيله البنات اللي قلت لكم درت 3 غرفيات نتاع لوز مرحي، معاهم كيله تاع sucre glace نقص منها قيمة un doigt يعني صبع، ومن بعد حطيت رشه تاع ملح ورشه تاع قرفه. voilà حنا في قسنطينه نديروها ديما بالرشه تاع القرفه. وحطيت وبليتها donc بالاصفر تاع العظام. من بعد لحت تقريبا زوج مغارف تاع ما ورد. الماء ورد حطيت فيه الشعرة تاع الزعفران، يتباع عند العطاره البنات. Donc ça y est، هاي حملست bien، تلقاوها ça y est تبدا تبرق. شوفوا تبدا تبرق، اسمها ça y est. ما تخليوهاش تخرج الزيت بزاف البنات، donc شوية برك juste باش تحكم روحها وتعطيكم الطوع كي تبداو تطبعوا فيها. دوك نبقى هكا نعجن. Ça y est، هاي تعجنت، ما عندها على واه. Voilà، دوك غندير هكا. نبدا نقص فيها هكا. Voilà، نخدم بعقلي. هادو نرجعهم ديما نحطهم في un sachet هاهم تاع ال congélateur، ونبدا نقرص فيها البنات ونبدا نطبع. نبدا نقرص فيها البنات، نجيب الحلال ونبدا نحل فيها. ها ما تلصق ما والو، ها bien. شوف والعرضه البنات ديروا كيما تحبوا، بصح ما تحبوا ما ديروهاش رقيقه بزاف، donc تاكلها النار. Voilà، هاني قرصتها العرضة البنات. Voilà قيمة un doigt، ها هكا بزاف. هاي حاكمه روحها. ونجيب الطابع. Voilà، ديروهاش رقيقه البنات، donc كي ديروها رقيقه تاكلها النار، حنا نقولوا تاكلها النار. Donc في الزيت مقلية باش تجيكم باهيه. ها c'est bon. Donc نبدا نجيب. Voilà، ها هو ونطبع. شوفوا قيمة ال moule، ها presque قد ال moule، ما تلصق ما والو البنات. كي تعود مبلوله مليح ما تلصق ما والو. ها هو العرض تاعها جا bien قيمة un doigt، ها قيمة un doigt. نحطها هنا ونبدا نطبع. انا نحب هادو نحكم فيهم كيما نحب، ندير هليلات، وكي نطيب نبدا كي نقليها ان شاء الله نعطيكم la recette تاع كيفاه نطيبوها. حنا في قسمطينه يا البنات la vérité طيبوها بطرف اللحم جاري احسن. دوك عادو يديروها بال sirop، انا ما نحبش ال sirop، نحبها كيما زمان. طيبها بطرف اللحم جاري تجي تهبل. Voilà، هاني طبعت des cœurs. Voilà نجمه نجمه يا نجمه، ها هي. انا نحبهم المكتر، نحبهم نجوم. Voilà، ها هم دوك نسكمهم ونبدا البنات ها نطبع. هذا نتحكم فيها البنات خير من هذاك تاع البلاستيك، ما نقدرش نتحكم فيه. Donc اللوز ما يلصق ما والو، تقدري تسقميها بيدك. زمان كنا ما نطبعوهم ما والو، نخدموهم بيدينا هلالات، نخدموهم نجمه، نخدموهم des carrés، ما عندنا لا طابع لا والو بكري خلاص. Voilà، ها هم النجمات راني دوكا مسهلونا البنات. باش يجيوكم البنات bombés bien bombés، تحكموا ديروا sachet، كل واحد كيف يحب. نحكموا ديروا un sachet البنات هكا، ونبداو نطبعوا، تجيكم bombée. شوفوا تجيكم bien bombée. يعني voilà، هذه تاني فكرة مليحة، اصلا يعاونكم البلاستيك ما يلصق ما والو. Voilà، نحكم ونطبع.